السلام عليكم، مرحبا بكم إخواتي أخواتي في قناتكم رحلة المليون دولار. اليوم إن شاء الله سنتطرق إلى إيردروب لعملة اسمها جديدة على المنصة. غادي يعطيكم 30 قطعة عند التسجيل في التليجرام، و20 قطعة على حساب التسجيل في المنصة وتحميل التطبيق اللي تتشوفوه دابا قدامكم على الشاشة. هذه واحد المنصة. المهم هذا سهل فيها التعامل، البيع والشراء. فاش غادي تشدو هاديك 50 قطعة غادي تبيعوها بالدولار الواحد، هي 50 دولار. هنا كاينة هاد واليت كاينة فيها المحافظ كاملة. نتوما فاش غيطلب ليكم في التليجرام العنوان ديال المحفظة غادي تكريو على هاد ايدروب، وغادي تجبدوا واحد لادريس تلقاوها تما، هي اللي غتعطيوها له في سميتو في التليجرام. هنا البروفيل، اول حاجه غادي تجيو غادي تلقاو هاد الاي دي ديالكم، حتى هو غيطلبوا لكم في التليجرام غتعطيوه ليه هاد الرقم ديالكم في المنصه. غتجيو لهنا هاد سميتو، غادي تفعلوا هاد المسائل، غادي تختاروا تعمروا واحد البيانات ديالكم غتلقاهم في الاول، وغادي تختاروا الباسبور ولا لا كارت ناسيونال ولا البيرمي اللي عندكم. هنا غادي تكتبوا ليه النمره ديال لاكارت ولا النمره ديال سميتو ديال البيرمي ولا ديال الباسبور النمره. هنا التاريخ ديال الصلاحيه ديال الانتهاء ديال الوثيقه اللي قدمتو ليه. هنا فاش غادي تمشيو غتكليكو على هاد البلاصه هادي باش تحملو، تهزو دوك تصاور د لاكارت من القدام واللور، ولا الواجهه ديال الباسبور، ولا التصويره من ديال سميتو البيرمي من القدام واللور. فهاد البلاصه هادي فاش ديرو هكا تيعطيكم باش ترفعوا الوثائق ديالكم. انا غادي نعمر هادشي وغادي نرجع لكم. كمعلومه اخوتي، فاش غتحملوا دوك الجوج تصاور ديال لاكارت ناسيونال من القدام والخلف، حاولوا ما يفوتوش 10 ميغا ديال بيكسل في الحجم ديالهم باش يقدر يقبلهم. فاش تديروا التاريخ ديال النهايه ديال الصلاحيه الوثيقه ديالكم والنمره ديال لاكارت ديالكم، تديروها سابمايت، تيبدا يتيليشارجا بحال هكا، تيكمل وغادي نرجع لكم. هانتوما اخوتي فاش غادي تصيفطوا دوك الوثائق ديالكم غيعطيكم هاد العلامه بالصفر بانهم غادي يمشيو يتحققوا من دوك الوثائق واش صحيحه ولا غلطه، وغير غادي يكتشفوا بانها صحيحه راه غادي يعوضوكم. المهم اخوتي فاش تلقاو اللين ديال التليجرام ديال الجروب ديال البوت ديال الايدروب باش تكملوا التسجيل، غادي تكليكيو عليه غيعطيكم هاد الواجهه. غادي تكليكيو على ستار، غادي يقول لكم اختاروا اللغه باش تخدموا، اختاروا لونجلي. غادي يعطيكم هكا، غادي يقول لكم دير ستار بونت، تديرها تلقاه هنايا في هاد البلاصه التحتانيه. المهم تكليكي عليها، تيقول لك واش قريتي جميع الشروط، تقول ليه يس. تيقول لك حل الكود ديال الكاباتشا، بحال هنا قالوا لي 12 ناقص 7 شحال تساوي، قلت لهم 5 باش تكمل. تيقول لك واش تقيدتي في ديك المنصه، تقول ليه ياه. تيقول لك اعطيني الجيميل ديالك باش تقيدتي، تحطو ليه هنايا، تكتب هنا الجيميل بحال انا نكتب هنايا عاوتاني هكا الجيميل، تدير ليه بحال هكا. المهم فاش تعطيه الجيميل ديالك تيقول لك عطينا هاد الكود ديالك، هاد الاي دي هو هذاك اللي وريتكم قبيله. غنمشي نشوفوه دابا ونرجعوا ليه. ورجعوا
فاش تدخلوا لابليكاسيون تتمشيو للبروفيل، هو هذا تيعطيكم هنا بلاص جيميل باش مقيدين، وها هي الاي دي، هادي هو الرقم ديال الاي دي، تتجي تتكوبيه بحال هكا وتتمشي تعطيه ليه تما. المهم فاش تحط ليه الاي دي هنايا تيقول لك هنايا سائر دير فولو لتويتر لاباج ديالهم، تتكليكي على هادي ها، نعاودو نكليكيو عليها باش تبان لكم، هادي ها فولو تويتر، تدير اوبن تيديك ديريكت لتويتر لاباج ديالهم، تدير ليه فولو، انا راه داير ليه فولو ميمكنش نعاودها له، وتدير ليه هنايا لايك، وتجي لهادي ها دير اللي فيها السهم بالخضر تتكليكي عليها وتتهبط لهادي الثانيه، هادي سميتها تغريده زائد كومونتير، كتب لي هنايا غود لاك غود بروجي ولا غود لاك ولا اللي كتبتي ليه، انا درتها ميمكنش نعاودها ياك. تترجعوا لهنا تترجعوا للبروفيل ديالكم هنايا، هذا هو اليوزر نيم ديالكم، راه غادي تحطوه ليه تما، غتكوبيه غادي تحطوه ليه وغتجيو لهنايا لهاد الاعاده تغريده زائد كومونتير، المهم هادي ها تتكليكيو عليها بحال هكا، هاد التغريده هادي وتتكوبيو هاد اللين تا هو، فاش تترجعوا لسميتو تيقول لك عطيني اليوزر نيم ديالك النيت ديال تويتر، تتعطيه ليه، راه ديما تيبدا باروباس بحال هكا، انا عندي بوكا عبد الكريم، هذا هو اليوزر نيم ديالي ديال تويتر راني عطيتو ليه بحال هكا. المره الثانيه تيقول لك عطيني هذاك البوست اللي درتي ليه ريتويت، تتكوبي ليه داك اللي كوبيناه قبيلات اللي شفتو على عينكم، تنعطيوه ليه بحال هكا صافي، هو هذا اللي عطيتو. هنا قالك دير اوبن عاوتاني الفيسبوك، غادي دير نفس العمليه، غادي تصيفط الفيسبوك، غدير ليه فولو متابعه لايك، وغادي تعاود داك البوست الاولاني غادي دير ليه سميتو بارطاجي افيك كومونتير، غتكتبو. المهم غادي يقول لك جبد ليا اللين ديال البروفيل ديال الفيسبوك، تتجيبو ليه تتحطو ليه، تيقول لك عاوتاني سير جيب ليا داك سميتو هذاك هذيك داك البوست اللي بارطاجيتيه عندك في الفيسبوك، عفوا نحبس، تنجيو لهنا الفيسبوك البروفيل ديالنا فين درنا ليه بارطاجي، و تنكليكيو على هاد الحاجه هكا، باش عفوا تنكليكيو على هاد البوست بحال هكا، وتنجيو لهنايا وتنكوبيو هاد اللين وتنجيو نرجعو عندو وتنعطيو ليه صافي. المهم فاش تنعطيوه ليه هنايا نمسحو هادشي باش يبان لنا شنو تنديرو، ها هو حطيتو ليه هنايا، قال لك غادي تمشي للانستغرام وغادير ليه تا هو فولو ولايك، وهذا التغريده غتمشي ديرها له نفس القضيه، قال لك يقول لك هنا جيب لي البروفيل ديالك، اللين ديال البروفيل ديالك غتحطو ليه هنا كاع لما درتي ليه في الانستغرام بارطاجي وسميتو غير دير ليه فولو بعداك. الريديت هو هذا، غنمشيو ليه حيت اغلبيه ديالكم ما تعرفش هذا الريديت، هذا هو الريديت. هنا تديروا ليه فولو، انا ما تيبغيش يبان ليا بانه دار فولو، ما عرف واش عنده شي مشكل، تجيو لهنايا
البروفيل ديالكم، تتكوبيو هاد اللين تا هو وتجيبو تعطيو ليه، تتحطو ليه هنايا. فاش تحطو ليه تيقولك غتمشي للينكدين، تا هو اللينكدين، ها اللينكدين تنمشيو نديرو اوبن، تدير ليه سويفون، حيت تتكون هاد سويفون بليس، تكليكو عليه تتولي بحال هكا سويفون، تديرو لايك عاوتاني وديرو ليه بارطاجي، سمعتيني، وديرو كاع شي كومونتير جود لاك بحال هكا، جود لاك لاك. سمحوا لي راه لونجلي خوكم ما تعرفلاش مزيان، غير نعديو. تجيبوا ليه تجيبوا ليه البروفيل ديالكم ديال لينكدين بحال هكا، تا هو تتكليكو على بروفيل وتجيو لهنا تكوبي يعني داكشي ساهل وبسيط. انا غير تنحاول ندير لكم داكشي بدقه دقه باش الناس اللي ما عارفينش يعرفوا. تتكوبي ليه داك اللين ديال البروفيل، هنا تيقول لك تيليشارجي لابليكاسيون، هذه اللي تيليشارجينا، غادي نمشيو نشوفوها فين هي، فين هي هذه، هذه كيما تتشوفوني هذه هي لابليكاسيون ديجا متيليشارجيناها خدامين بها، هي هذه تنجيبوها قالك هنا جيب لنا سميتو من لابليكاسيون، سميتو لادريس ديالك باش فين نصيفطولك العملة، تجي لابليكاسيون هنا الواليت، واليت، تتهبط حتى لهاديها فين كاينه ايدروب، ادمون ولا بحال هكا، تتكليكي عليها، تتكوبي هاد لادريس وتجي تحطها له هنايا، صافي تيقولك راه تسجلتي وتيعطيك لي زانفو ديالك، وتيعطيك سميتو هذا ديال الاحاله ديالك، الا دخلتي شي صديق راه تيزيدك عليه العمله. نتمنى الشرح يكون نال اعجابكم. جميع سميتو الروابط غتلقاوها تحت القناه، وغتلقاو حتى لاشين ديالي ديال التليجرام اللي بغيت تسجل فيها، راه تنحط فيها جميع الاضروبات اللي تندخل ليهم، حيت راه كاين شي اضروبات ما تنشرحهمش وكاين اضروبات اللي تنشرحهم. واللي ما عرف شي حاجه يتواصل معايا اما في التليجرام اما في الواتساب. المهم اخوتي هادشي راه يقدر يبان لك في الاول شويه صعيب، ولكن مع الوقت دغيا تيجيك ساهل، راه 15 دقيقه ولا 10 دقائق تياخذ منك الايدروب وتستافد من واحد 50 دولار 40 دولار 30 دولار على حساب الايدروب من شحال عطا. ما تنساوش تسجلوا في لاشين ديال اليوتيوب، وديروا داك الزر ديال الجرس باش يقدر يوصلكم اي حاجه تلوحه ان شاء الله. الفيديو غيكون شويه الشرح ديالو، حيت انا ما موالفش تنشرح في الفيديوهات في اليوتيوب، وانا اصلا اليوتيوب ماشي دايرو على حساب باش نربح منه المال وداكشي، انا دايرو غير باش نوريكم ونربح من الاحاله، حتى الاحاله تنستافد عليها. هذا هو الهدف ديالي من ديال الفيديوهات، ومنها كاع المغاربه يستافدوا من هذا المجال اللي محتكرينه الاجانب. تهلاو في راسكم ان شاء الله، حتى الفيديو القادم ان شاء الله. استودعكم الله، تهلاو في راسكم، بسلامه.